السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هاد لا سيونس. في هاد لا سيونس رقم 7 من درس نوسيون دو لوجيك. الوغ وصلنا كنا في لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون، درنا لي 3 اوبيراسيون، لي 3 اوبيراسيون الاولين، درنا لا نيغاسيون، لا كونجونكسيون، لا ديجونكسيون. Maintenant, la quatrième opération, c'est l'implication. Alors, c'est quoi vous dire l'implication, ou bien quelle est la définition de l'implication de deux propositions? L'implication بالعربية هو استلزام. فاش كنقول استلزام كنقولوها حتى في اللغة الأولية، في اللغة العربية شنو كنقصد بها؟ أن أمر ما يستلزم مثلا واحد الشرط. إذا حنا هنا في الرياضيات في l'implication باش ما نبعدش على الكونتكست. Alors l'implication في الرياضيات est une opération entre deux propositions. يعني كانوا عندنا deux propositions. Alors de même manière غنعطيكم واحد table de vérité pour définir cette opération كيف ما كنا كنديرو سابقا. Donc si je prends une proposition P et une autre proposition Q, alors les cas اللي عندنا هما إما غيكونوا vrai بجوج نفس الوقت، إما الأولى vrai الثانية false، إما الأولى false والثانية vrai، إما les deux propositions sont fausses. هنا l'implication عندها رمز واحد هو هذا. هذه كتقرا هذه سولي دونك هاد امبليكاسيون بي امبليك كيو كتقرا بي امبليك كيو، وهذا الرمز ديال الامبليكاسيون هو هذا، وهذا كيتقرا بي امبليك دونك سولي بي امبليك تستلزم كيو، بي امبليك كيو سولي بي امبليك كيو. داكوغ. الوغ شنو هي لا ديفينيسيون هاد لامبليكاسيون؟ نعطيكم انا واحد ليكزومبل يعني في الواقع تبقاو عارفين عليه بزاف غيساعدكم، ممكن تحضروه الا نسيتو لا ديفينيسيون. شنو هو ليكزومبل؟ سيبوزون كو واحد الاب شرط على ولدو قال له الا نجحتي غادي نعطيك مثلا نشري لك ايفون، الا نجحتي غادي نشري لك ايفون. soit دابا بي لا بروبوزيسيون هي الا نجح الولد، و كي هي غادي يشري ليه ايفون، اذا نجحتي غادي يشري لك ايفون. يعني لاحظوا دونك امبليكاسيون دونك سي اون كونديسيون دونك سي بي الوغ كي. وهنا غادي نقول لكم كونديسيون ولكن تتسمى واخا باش ما ندخلش في كونديسيون بزاف. دونك بي امبليك كيو يعني ممكن تقرا بطريقه واحده اخرى، ولا سي بي يعني ممكن تقرا بطريقه اخرى، و سي بي الوغ كيو يعني سي بي فري الوغ كيو حتى هي فري. حنا جايين هاد سي الوغ بي الوغ كيو. دونك قلنا بي هي الا نجح الدري، كيو الا غادي يشري ليه ايفون. دابا الا الدري نجح وباه شرا ليه ايفون، داكشي اللي وقع واش صحيح ولا خطا؟ الا الدري نجح وباه شرا ليه ايفون مزيان، الوغ لامبليكاسيون يفيريفي داك الشرط راه تحقق. الا كانت الاولى فري والثانيه فري الوغ لامبليكاسيون حتى هي فري. الا الدري نجح وباه شرا ليه ايفون الوغ لامبليكاسيون غنقولو حنا هاد الكلام اولا هاد الشرط فعلا تحقق، فعلا صحيح. الا الدري نجح وباه ما شراليش ايفون زيرو، يعني الدري 1 و كي زيرو، يعني الدري نجح وباه ما شراليش ايفون زيرو. سي الاولى فري الثانيه فوس، الوغ شنو كنقولوا حنا من هاد الكلام هذا؟ الا الدري نجح وباه ما شراليش ايفون دونك كنقولوا حنا قولب عليه، اذا لامبليكاسيون خاطئه يعني ما وفاش بالعهد ديالو في الشرط ديالو. سي الدري ما نجحش وباه شرا ليه كادو، هنا الاغلبيه غادي يكون لامبليكاسيون فوس، لان في واحد لوجيك حنا في الدماغ ديالنا بحال داك هاد الكونديسيون كنربطوها في نفس الوقت تكون نيسيسير و سوفيزون. حنا غنشرحوا شنو هي كونديسيون نيسيسير و سوفيزون.
الوغ الى الدري ما نجحش مباشره لي كادو، العامه ديال الناس شنو غادي تقول؟ الناس عامه شنو غادي يقولوا؟ غادي يقولوا داكشي ما كاينش مشكل، يقدر الاب يكون غير كان كيشجع ولدو، الدري ما نجحش مباشره ليه كادو، الوغ ما فيها باس، الاب كان كيشجع ولدو رغم ان شاف ولدو ما دارش مجهود، دار مجهود وما نجحش، ولكن مع ذلك بغا يدعمو نفسيا وشرا ليه كادو. دونك حنا بالنسبه لينا ما كنقولوش، حنا صراحه فوقتاش كيكون عندنا المشكل هو الا الدري نجح وباه ما شراليش كادو، تما فاش يبقى فينا الحال. اما الا كان الدري ما نجحش وباه شرا ليه كادو، كنقولوا مثلا بغا يتهلا فيه، ولا ولدو عزيز عليه، ولا بغا يدعمو، ولا كاين تاويلات بزاف. اذا لامبليكاسيون فري، وفعلا لامبليكاسيون فري. الا الدري ما نجحش وباه ما شراليش كادو، ما شراليش ايفون، اذا حتى هنا l'implication راها vraie. Donc ce qu'il faut retenir, c'est ça la définition d'implication de deux propositions P implique Q dans cet ordre. L'ordre مهم هنا الا قلبتيهم ما كيبقاش نفس الشيء. P implique Q ماشي هي Q implique P. Alors P implique Q هي واحد لا proposition كنحصلوا عليها à partir de ces deux propositions P et Q وكتكون فوس مره واحده. عقلوا عليها هذه تتكون فوس، l'implication كتكون فوس مره واحده. وقتاش؟ اذا كانت الاولى فري والثانيه فوس، هذه الحاله الوحيده اللي كتكون لامبليكاسيون فوس. وهنا كنقولوا لو فري نامبليك با لو فو. هنا كنقولوا واحد الجمله مهمه هذه، اذا لامبليكاسيون كتكون فوس مره واحده، هنا كنقولوا لو فري نامبليك با le faux. Alors, le vrai n'implique pas le faux. Très bien. عقلوا على هذه مزيان. Le vrai n'implique pas le faux. هكا باش نبقاو عاقلين عليها في لامبليكاسيون. لامبليكاسيون كتكون فوس مرة واحدة، إلا الأولى فري الثانية فوس، وبقاو عاقلين عليها في كادو. بهذا المثال كادو، إلا الدري نجح وباه ما شاريش كادو، هي الحالة الوحيدة اللي كتكون لامبليكاسيون فوس. لأن كتكون يعني هذا الكلام هذا تيكون أولا هذا العهد تيكون نقول الأب فاش كلمتو. Donc, مزيان، c'est ça la définition. Voilà. Alors maintenant, on a des exemples. Donc, il y a des exemples. On a des exemples. Maintenant, l'exemple الأول. 1 inférieur 2 implique, P, نسميها P1, implique, par exemple, 4 égale à moins 4. Voilà. هذه الأولى 1 inférieur strict 2 vrai, الثانية fausse. وحنا قلنا لو فري نامبليك با لو فو، اذا هذه فوس. دائما في لامبليكاسيون رد البال غير مع هذه، الا كانت الاولى فري والثانيه فوس، الا كانت الاولى فري نيسيسيرمون خاصها الثانيه تكون فري. لاحظوا الا كانت الاولى فري نيسيسيرمون خاصها تكون الثانيه فري باش تكون لامبليكاسيون فري. الا كانت الاولى فري والثانيه فوس لا. الا كانت الاولى فوس ديريكتومون ممكن نستنتجوا لامبليكاسيون فري، هادشي جاي ليه من بعد. الا كانت الاولى فوس نيسيسيرمون لامبليكاسيون فري. اما الا كانت الاولى فري nécessairement الثانية خاصها تكون vraie باش تكون l'implication vraie. Donc هذه vraie وهذه fausse, alors l'implication est fausse. P1 est fausse. D'autres exemples. Deuxième exemple. P2. Quel que soit x appartenant à R, x au carré égale à moins 3, ou bien x égale à 1, x au carré égale à 1, implique 1 sur 0 égale à 1. ou bien باش ما نطيحوش شي مشكل 1 sur moins 1 égale à 1. لاحظوا هنا هذه implication entre deux propositions. هذه proposition est une proposition quantifiée, c'est-à-dire avec un quantificateur. هادشي سبق لينا شنو لي quantificateur، سبق لينا
عرفنا شنو معنى ديال هاد لا بروبوزيسيون. هادي ايت اون بروبوزيسيون كيما خديتي اكس ابارتيان ا 1 حسبتي الاو كاري ديالو غتلقى واحد. واش هادشي فغي؟ نون سي با فغي. علاش سي با فغي؟ علاش كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار اكس او كاري ايكال 1 يستحيل. ماشي كاع عاد كيما خديتي اكس ا غتلقى الاو كاري ديالو كيساوي واحد. دونك هادي بروبوزيسيون فوس. هادي فوس. هادي فوس. وهادي كيفاش دايره؟ حتى هي فوس. علاش؟ واحد على ناقص واحد هي ناقص واحد ما كتساويش واحد. الوغ هادي الاولى فوس الثانيه فوس. لو فو امبليك لو فو. الخطا ممكن يعطينا الخطا، الخطا ممكن يعطينا الصحيح، ممكن تنطلق من شي حاجه خاطئه تبقى غادي تتلقى شي حاجه صحيحه، ولكن ما يمكنش تنطلق شي حاجه صحيحه تبقى غادي وتلقى شي حاجه خاطئه. يستحيل تنطلق تكون على صواب وتلقى شي نتيجه خاطئه. الا كنتي على صواب ضروري تكون النتيجه على صواب، كنتي خاطئ ربما تتوب وتولي على صواب. الخطا ممكن يعطيك الخطا، ممكن يعطيك الصحيح. دونك هاد لابليكاسيون اي فري، بي 2 اي فري. هنا لا جوستيفيكاسيون مثلا تقول كا هادي هادي اي فري والثانيه فوس، مي لا دوزيام اي فوس، مي 4 égale moins 4 est fausse. هكا لا جوستيفيكاسيون. Donc ce qu'il faut retenir في l'application de deux propositions كتكون فوس مره واحده une seule fois. وهاد لا فراز ضروري تبقاو عاقلين عليها. لو فغي نامبليك با لو فو. الصحيح لا يستلزم الخطا، الصحيح ما يمكنش يعطينا الخطا. لو فغي نامبليك با لو فو. الصحيح ما يمكنش يعطينا الخطا. يعني l'application sera fausse une seule fois lorsque la première proposition est vraie et la deuxième est fausse. Alors c'est le seul cas, l'application est fausse. Très bien. صحيح ما كيعطيناش الخطا. Alors merci de votre attention. سالينا هاد الحصه هادي، نتابعوا حصص الجايه ان شاء الله باش نشوفوا les autres parties de notre cours. Merci de votre attention.